شخصيا. الألعاب التي تشغل بالتحكم من بعد، كما يمنع استعمال أي أجهزة أخرى تصدر موجات كهرومغناطيسية. حضرات السادة والسيدات، نرجو منكم الآن الانتباه إلى عتجزة النجدة الخاصة بهذه الطائرة. يشرح لكم مضيف الطائرة كيفية غلق، تضييق ثم فتح حزام الأمن. نقدم لكم الآن كيفية استعمال صدر الإنقاذ. هذه الصدرية تجدونها تحت مقاعدكم، لا تنفخ إلى خارج الطائرة، وهذا بالسحب على الطرفين أو بنفخ في الأنبوبين. هيا كيفية استعمال أقنعة الأكسجين. عند انخفاض الضغط تسقط الأقنعة تلقين أمامكم. في هذه الحالة اجلبوا على القناع، ثبتوه على الأنف والفم بواسطة المطاط وتنفسوا عاديا. لهذه الطائرة جميع المخارج بوضوح. هناك 8 أبواب، 4 على اليسار و4 على اليمين. تجدون داخل جيب مقعد أمامكم ملخص إرشادات الأمن، نرجو منكم الإطلاع عليه جيدا. نشكركم على حسن انتباهكم ونتمنى لكم رحلة ممتعة. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, nous vous prions d'accorder toute votre attention à la présentation des équipements de secours. Voici comment attacher, serrer et puis détacher votre ceinture de sécurité. Le personnel en cabine vous montre l'utilisation des gilets de sauvetage qui se trouvent sous votre siège. Ce gilet ne se gonfle qu'à l'extérieur de l'appareil en tirant sur les 2 cordelettes ou à défaut à l'aide de ces 2 embouts buccaux. Bonjour, bienvenue à bord, décollage dans quelques minutes. Agréable voyage à tous, merci à vos postes, merci.